سلام تختاتلتي فيلمنا مسمورينا لو ما عنتون علمنا كاب زجرمون زسدممون كستتات حدا تاريخ حيزلكم ما تقلقوا channelي حدشتي تخينكم سابسكرايب لايك شير بمقبار جمهوريكم نلو ما عنتي نابز حارخلكم تاريخ انت وسدكم زعبا حدا قل سباو تاريخيو انتاي تاريخ ديلكم نايزي تاريخنا بعلوانا أب هاجر هندي كاب اتركب مسماينا مارن بانجلاديشن اتداوب ميزرما الزبهال بوتا حد ساعات تريحي كاب اتركب قواتر مندرز ترخبه بسالسان تشعتنا نستي تعجبو زنبر سب ايو انتي عينت هيوت ينبر كم تولو اي تراترن جن از السب اي خانا إلو عباي هاجر نممسرات زتلعالي زمثل مخنياتو نزن سالسان تشعتن آنستي أب حدا بعل سلسته بلاسو بليلا حبري زتمالاخعه بحدا مسدق أنيو زنبرن زيونا سالسان تشعتن آنستي 94 دما بزحو قلعو سالسان سلستن مرعوتي 14 دما مرعوت كلتا دق دقي أبزعبي ليلا بلاسو بزي والا حانت نجر تسمامعمن تخائلو من يوم زنبرو نايبعلم بيت مرتن نايبعلم مصاوت تخعص زخون عبي ميدا اللوم أفتي مندر إذا سبأي خبريو مخنياتو دما نزخلو سدرا بيت بحاليتن بفقرن بمكألن زنبر سبأي تباهلو بزوحات نايت مندر سبات بأم حدادرا تمسكينون تقبالنا ترخيو إيو زنبر إزي هوت نايزيونا ود 17 عمت انكوليو جميرو ناي مجمريا سبيتو أبز حج عوان 72 عيو عدماء زيونا ليلا حبر زلو غزا بلاسو أستات 100 كفلتات زحازة انتخون نزخلو سدرا بيت أميريو حيز زلو أبزي زلناي اوان أما بل إسران حدن كفل زبن أيكونن سالسان تشعتن آنستي أو حدا غزا منبر أو حدا سدرا بيت وشتي زلو أحواتن أحاتن وي سبعين سبيتن تسمامعون زينبرو العالمين زلنا فتح أبز بزحلو كحدت أبز تسفح فحل اوان مو حاو نحفتي أمينو زي هبالو جيزي سبيتي نسب أي أمينو جنزب كنا هفتي زي كافللو زمن سب أي جن سالسان تشعتن آنستي أبحانتي ليلا حبر زلوا بلاسو كم إلو كم زنبر رئينا بلو نزس درابي زخون قرص مسح درارك كم يخوني لكم دو تأيئكم حراي أبزي زلنا يقوان عالم بإيكونومي تناويزا نيلو معن تعداقا خالق صباح دما خالق حجي بمئتي زغزعنايو دحر 3 معاتي كاب 130 اسكا 150 يبصح از سدرابيت دما اب حنت نغو انقاقحو نمقراس انت حاسيبو بحنساب كاب 480 اسكاب 500 انقاقحو يدليو رز وي دما دنش انتيلو دما 94 كيلو رزن 50 كيلو دنشن بحنساب تتححيزم هلم يقرميو نحنا نغو تسينا كاب 4 اسكاب 6 انقاقحو تتقيمنا بني عدنا واغا انت سليحنايو ننسنبد نايزي دما نايزي ترابيت دما يقرميو كاب 480 اسكاب 500 انقاقحو اموخا ابحانت نغوهو دحر ازي سدرابيت بأقاتامي دورهو نممقاب انت حاسيبو كمني عدنا نعيش قرتي تختفي كوميدر تدقمي يابلون سلازي دورهو تتأبيسا راح سلازغنت توهاب أب حانت جيزي 30 درهو بقى بحسب نزي سدرابيت أب حانت معاتي يحردا مالتيو إزي سدرابيت نناي بعلو سرح كفلي ألو إذن 39 أنستي نقوه تسيين كلن نابكشنا بمقتاو نزي سدرابيت زخون قرصقونا مساحيا ززاقاجوا نزي سدرابيت زخون قلل بزبالة مقدئيا زمرتا تم دقي تبعتي دما أب حرشا بمسمراي نعدا زشياتن نزغزا زخون أسبيزان أتكلتن فرامرن يدالو إذا سبعي زمحادرلو بنقدن اندات أولانيو بعنجيتي زتسرحو نگرات مشاتن زتفلاليو كاب حرشا استرخبو ترامرن فرامرن بمشات نزغلو سدرا يمحادر
እዚ ስድራ ቤት ኩሉ ነንባዕሉ ብጣዕሚ እዩ ዝተሓላለን ዝከባበርን ኣነ ይበልፅ ዝበሃል ነገር የለን። ናይ ዝዮና እታ ዝዓበየት ሰበይቱ 72 ዕድመ እንትህልዋ እታ ናይ መወዳእታ መርዓቱ ድማ ጓል 35 ዓመት መንእሰያ ዝዮና እቲ ናይ መጀመርያ ውላዱ ወዲ ተባዕታይ እንትኸውን ዕድሚኡ ድማ 52 እዩ። እታ ዝነኣሰት ድማ ጓል 8 ዓመት ጓል ኣንስተይቲ እያ። ዝዮና ናይ ባዕሉ ዝኾነ ሃይማኖት ይኽተል። እዚ ሃይማኖት ድማ ቸናሁም ይበሃል። ቸናሁም ብኣቡኡን ሓወቡኡን ንዝዮና እዩ ተመስሪቱ። እዚ ሃይማኖት ዝኽተሉ ድማ ጠቕላላ ኣብቲ መንደር 400 ሰባት ኣለዉ። እምበኣርከስ ተኸታተልቲ ሞሪና ኢንተርቴይንመንት ናይ ሎማዓንቲ ሒዘዮ ዝመጻኹ ዛዕባይ እዚ ይመስል። ኣነ ብወገነይ ናይዚ ሰብኣይ ዋና ተቃዋሚት እየ። ናትኩም ዘለኩም ነዚ ሰብኣይ ኣመለኻኽታ ኣብ ኮሜንት ኣቐምጡለይ። ቻው